ريف حماة الشمالي 15/1/2013. هؤلاء العناصر التي استطاعوا بإسقاط طائرة حربية. تفضل حجي. أنا المجاهد الثوري حسن الدياب أعلن عن إسقاط طائرة حربية ميج بتاريخ اليوم، ونعاهد الله والوطن على أن نبقى العين الساهرة على حمايته. ورسالة لبشار الأسد ولعناصره: أي طائرة أي دبابة راح تمشي على الأرض بدون أمر منا نحن راح يكون مصير إن شاء الله تعالى الحرق أو التدمير. الله يقويكم يا حجي. تكبير. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. الله أكبر، العزة لله. 15/1/2013.